Hold up. السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في vlog جديد. المهم اليوم النهار اللي كنت كنتسنى فيه شحال هادي ديال ال meet up ديال ايوب عقيل. اليوم غنمشيو ان شاء الله للثانيه تماك فين دايرين ال meet up دار الشباب. ان شاء الله نتلاقاو مع عائلة ايوب اسفي، ومن تماك نشوفوا ال meet up نحضروا عليه، غنقول الكلمة ديالي ان شاء الله. المهم اول مرة غنهضر قدام بزاف ديال الناس. المهم شجعوني اخوتي وما تنساوش تابوناو. باش نقدم الضيوف هذه اللي كانت بانت في ال vlog السابع، انا سفينة هي. يلا دابا نخليوكم الدراري ونمشيو لل meet up. A few inches later. السلام عليكم الدراري. المهم تلاقينا مع طه كيدير les vlogs تاعو. سلام على الدراري. السلام عليكم الدراري. خويا جوهر. الله يحفظك. غيكون احسن vlogger في اسفي. ان شاء الله. كونوا على يقين على هادي. دابا غنمشيو لل meet up تاع ايوب. ايه ان شاء غنشوفوا الله. احسن meet up ان شاء الله يكون في اسفي. يلا peace. يلا نتلاقاو. يلا استنى. المهم حنا وصلنا لدار الشباب، تلاقينا مع خونا صلاح. صلاح تا هو كيدير les vlogs. ديروا like. الله يحفظك. ابوناو. الله يحفظك. المهم نتسناو ايوب عقيل يجي ونبداو ال meet up ان شاء الله ونتلاقاو. يلا peace. السلام عليكم الدراري. دخلنا القاعة كما كتشوفوا، قاعة كبيرة تبارك الله مزيانه الحمد لله. واليوم قاعة عامة، يا قاعة تبارك الله كاينه مساحة زوينة. تلاقينا معنا مع خويا امين كيدير les vlogs تاعو. معنا لبنى هنايا حتى هي كدير les vidéos. الدراري تابوناو عند جوهر كيستاهل وسيبورتي. السيدة مع ايوب. ابوناو عندها ما واخا ابوناو عندها تاهي. المهم الدراري هذا خطير بزاف، تيدير les vlogs les vines، شي حاجة واعرة واعرة شكراً بزاف. أخويا، الله تابوناو عنده، تابوناو عنده، تمشي les likes داكشي كامل، والسلام عليكم. يلا وشكرا وشكرا. هنا اخت شيماء بوتيري تاهي كدير les vidéos. قول لهم شي كلمة. دايرين بعدا انا بكم مرحبا بكم في la chaîne ديال الجوهر، شي عندي زوين ان شاء الله. مرحبا بكم في la chaîne عندي ان شاء الله، يدير ال meet up. غنحط، امين، غنحط لكم ال lien ديال القناة ديالها وديال امين تا هو. الله يحفظك. يلا peace. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله أشرف المرسلين. مرحبا بكم كاملين معنا هنايا في ال meet up تاع أيوب عقيل. إن شاء الله هذا ال meet up غادي نفتتحوه بآيات من ذكر الحكيم. قرأ لنا القرآن الأخ يوسف. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. أنتو شكون يبغى أيوب عاقل هنا؟ اللي يبغى أيوب عاقل أنا نقول أيوب وكل شيء يقول عاقل باش يدخل. متفقين؟ أيوب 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 أيوب. دابا الفكر الاساسي ديال ال meet up ماشي هو نجيو هنا ونهضروا وصافي، ما المواهب نصفقوا عليه شوية وكل شيء يمشي بحالته، فهمت؟ انا ما كرهتش هذا اللقاء يكون هو البداية لهاد الشباب اللي طلعوا هنا، ولا الشباب اللي باغيين يديروا شي حاجة في حياتهم ولا باغيين يديروا شي حاجة في الويب، فهمت شنو نقول لكم؟ هادشي علاش بغيت يكون هذا اللقاء مصدر ديال التعارف ديالنا. شحال من واحد هنا في اسفي كيقول راه ما كاينش ملاجئ باش نقدروا نديروا في هذاك الشيء ديالنا، ما كاينش معامل، ما كاينش معامل، ما كاينش معامل. ولكن الحمد لله هاد اللقاءات هما اللي كيتعرفوا. بحال دابا الشباب اللي نظموا لنا هادشي فقط تعرفوا غير في ال groupe، وفي تقريبا هذه 12 مدينة اللي مشيت لها دار فيها هاد ال meet up كلهم تعرفوا غير في ال groupe، ولقاو ريوسهم بحال كيعرفوا ريوسهم شحال هادي. علاش؟ لانهم لقاو عندهم نفس الهدف، هو انهم يغيروا شي حاجة في حياتهم، هما انهم يديروا شي حاجة في حياتهم. هادشي علاش اي واحد جاي هنا اكيد انا متاكد انه عنده واحد الرغبة، عنده واحد الهدف، عنده واحد الحلم، عنده واحد الشيء داخل ديالو، سواء بغيت يعبر عليه وسواء ما بغيتش يعبر عليه. هادشي علاش بغيتكم اخوتي نتوما دابا تشبعتوا، شفتوا شحال من واحد ال youtubeurs، بغيتكم تعاونوا بعضياتكم ديال بصح هاد ال youtubeurs اللي طلعوا. عرفتي علاش؟ حيت الا ما دعمتيش انت هذاك وما يدعمش هذاك ما غيكونش واحد النجاح وما يكونش واحد التطور في حياتنا. كما شفتوا البارح، كنا لحنا الفيديو ديال عبدو وشفتوا الناس كيفاش تفاعلت معاه. واو عبدو واش بصح الناس كيحسوا فيها داك الشيء، واش بصح هذاك السيد عنده داك الابداع. الابداع، واش هو فعلا ساكن في اسفي؟ يعني الناس اللي كيسمعوا اسفي كيقولوا ما فاهمين الدار، لا كيقولوا شايفين راه من اسفي فقط. هادشي اللي كنعرفوا حنا على اسفي، فهمت؟ بينما ان كاينين شباب كيطمحوا، باغيين يغيروا، باغيين يديروا، ولكن ما معروفينش. هادشي علاش الا بغيتو فعلا تنوضوا بهاد اسفي تولي اسفي ديال بصح، هي تعاونوا مع بعضياتكم. دابا الحمد لله كاين groupe في الفيسبوك، بغيتكم تدخلوا ليه. هاد العائلة الحمد لله اللي نظمت لنا هاد الشيء، حيت بغيت نقول لكم راه الدراري ما تبقاوش تشوفوا جمعية ولا شي حاجه، شباب فقط غير تعرفوا على بعضياتهم، قالوا اجي نديروا هاد الحاجه. الحمد لله حنا درنا event بحال ما عرفتش راه supporté شركة ولا شي حاجه، فهمتوا كيفاش؟ يعني هاد الشيء اللي بغيتكم ديروا، ما تبقاش اخر لقاء، بقاو تواصلوا مع بعضياتكم. وانا متاكد ان كاين واحد هنا كيعرف يصاوب فيديوهات، كاين واحد كيعرف يصاوب فوتوشوب، كاين واحد هي كيعرف يدير هادي، كيعرف يدير هادي. الا تلاقيتوا مع بعضياتكم وتجمعتوا مع بعضياتكم وشرحتوا الفكرة لهذا وهذا وهذا يوري لهذا، كما قالت لكم قبيلة، اللي محتاج شي حاجة في ال matériel شي حاجة يجي عندي وما تبقاوش تحشموا. عرفتي انا كيف علاش انا طلعت دغيا في يوتيوب في اقل من عام؟ باقي ما درتش عام في هادشي اللي كندير، حيت فقط السطيحه عندي الشبهه، فهمتي؟ والله اي حاجه تصلح معاهم. بان لك هذاك خونا غتستافد منه سولو، بان لك هذاك خونا ما غادي تسولو، ما تحشمش، ما تقولش لا راه ما غيقولوش ليا، ما غيفعلوش ما. كي دايرين؟ لاباس؟ المهم معكم إدريس معاشي، 20 سنة، deuxième année في la fac économie gestion. بديت انايا في هذا المجال ديال اليوتيوب شحال هذا، تقريبا دابا شي عامين. المهم بغيت نعطيكم واحد النصيحة قبل ما نقول لكم الاسم ديال la chaîne ديالي. اي واحد عنده شي حلم ديالو، اي واحد بغى يفتح شي chaîne في يوتيوب ولا اي حاجة في الويب، ماشي بالضرورة تكون يوتيوب، اي واحد عنده شي حلم ديالو وبغى يحققه غير يبدا وما يقولش لا راه غير الناس غيقولوا لي شنو باش. انا بغيت نشكركم كاملين حيت جيتوا اليوم شرفتونا. حنا كاملين معولين على بعضياتنا، وانتم بحالنا بحالكم، وانتم ان شاء الله كنتمناو انه من داخل هذا ال meetup يخرجوا على الاقل خمسة ولا ستة ديال les projets ويكونوا في يوتيوب ولا في شي حاجة اخرى. وانا كنقول un message لكم كاملين قبل ما نهضر على هذا الشيء اللي كندير انا دابا، un message لكم كاملين هو اي واحد خاصاتو شي حاجة مرحبا، الا لقينا باش نعاونوه ولا on va essayer اننا. السلام عليكم. ايمن ايمن، مرحبا بكم عندنا ومرحبا ومرحبا بايوب عقيل اللي شرف انني نكون متواجدة هنا. معكم شيماء بوتيري من مدينة اسفي. بالنسبة ليا بديت la chaîne 2019، كنت كندير اعاده تدوير النفايات. سكوت اصاحبي. لقات ديك الساعة استحسان، الحمد لله. يعاود لكم على التجربة ديالو اكثر، يا كاين اللي ما كيعرفوش كاين وكاين اللي كيعرفوا. المهم نخلي لكم جوهر يعرفوا. اولا السلام عليكم، نقول لكم مرحبا بكم في ال meetup ديال خويا ايوب عقيل. المهم اول مرة نوقف قدام هذا الجمهور كبير، راني مخلوع شوية ولكن الحمد لله. ولا جوهر ولا جوهر. انا الاسم ديالي جوهرة بن حميدو، السن 18 سنه. كما كتشوفوا عندي هذه الاعاقه، ولكن الحمد لله كان استسلمت، وبالفضل ديال الله والفضل ديال الصديق ديالي عمر اللي عاونني بزاف وساعدني. وبنقول لكم وإذا كان عندك شي حلم في راسك وكنتي دايرو في راسك غادي توصل ليه، وتلقى بفضل الله ان شاء الله غتوصل. كيفاش جاتك الفكرة انك انت ولد مدينة اسفي؟ ولد مدينة اسفي مزود هنايا. الفكرة اولا كنت جالس انا والصديق ديالي في الحي ديالو، وقلت لي اجي علاش لا انا ما نبداش ندير les vidéos في يوتيوب. هو دعمني قال لي يلا نوض دابا نديرو فيديو، وصورت مع فيديو هذيك السيد عبدو امير اللي كيدير الاسلاك، درت مع الفيديو هو اول واحد، والحمد لله وصل الفيديو اقبال شويه، 1700، الحمد لله هادشي اللي كاين. صفقوا على. شنو هي المشاكل اللي لقيتي من بديتي؟ مثلا شكون اول حاجة شكون اللي كيعاونك بعدا باش شكون كيعاونك في المونتاج؟ كنمونتي بواحد التليفون. بالتليفون؟ آه. ما شاء الله. هاي جوهر. وشكون اللي دعمك وكيفاش جاتك الفكرة؟ بغيت نعرفوا كيفاش علاش بغيتي انت دير هذا الشيء وكيفاش جاتك الفكرة؟ جاتني الفكره، كنت كنتفرج في كيسي نيستات بحالك، وجات استريت من عنده ومن طبيعة الحال، وقلت علاش لا انا نوض ونبدا ندير des vidéos باش تكون محفز للدراري، حيت عندي اعاقه كما كتشوف، وباش الناس ينوضوا، علاش الحمد لله عندكم صحيحتكم خاصكم تنوضوا تبداو ديروا des vidéos ديروا. عرفتي انا فرحان اليوم بزاف حيت في مدينة تماره تقريبا الا كنتي شتي ال vlog ديال هذاك الدري كفيف ما كيشوفش، ومع ذلك كيدير تا هو les vlogs وكيدير اليوميات ديالو وكي partager في الانترنت. واليوم اكيد الحمد لله معنا جوهر اللي ولد مدينة اسفي. عرفتي غندير واحد الفيديو باش تلوحوه ان شاء الله في la chaîne مع جوهر الصديق ديالو. تعال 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 تعال. اش نقول لكم؟ نقول لكم زعما اي واحد عنده شي حاجة بغى يحققها في الحياه، يبدا، ماشي يبقى زعما غير ساكت. يقول مثلا غدا بغيت ندير شي فيديو، شي حاجه، ماشي غير يقولها ويبقى. راه خاصك تبدا، خاصك تشد التليفون وغادي تبدا، اي حاجه، كاميرا، اي حاجة كانت عندك، فهمتي؟ ومثلا لقيت شي واحد ي supporter ك ولا شي حاجه، هذاك هو اللي غادي تشدو يبقى بجنبك، ماشي واحد قلتي ليه خويا راه جاتني واحد الفكرة بغيت نديرها، اش بان لك واش نديرها ولا لا؟ ويقول لك لا، حيد عليك داكشي عيان. هذاك حيدو، هذاك مابقاش تعاشر معاه. حتى هاد شي واحد اللي غي supporter ك غيقول لك اش كاين، فهمتي؟ وهادشي اللي غنقول لك. كنشكر اي واحد وقف بجنبي، وكنشكر حتى الصديق ديالي مهدي وخودم. صفقوا عليكم كلكم الدراري اللي ديما كيعاوني وكيهزني وكيطلعني من الدروج. كما كتعرفوا انا ساكن في الطبقة الثانية مع الثالثه، وتبارك الله كيهزني وكيعاونني بزاف، وهادشي اللي كاين ونشكرو الله اللي غيخلصك. الصديق ديالو الثاني، انا كنستعمل واحد، تبارك الله كاين جوج، يا ما شاء الله. السلام عليكم الدراري، انا صديق جوهر من 6 سنين، عرفته بسن عندي 12 عام، 12 عام باش عرفت جوهر. وبالنسبة لي الاعاقة اللي عنده راه ما كي والو، بحالنا بحالو، الاعاقة كتكون في العقل، هو عقله كبر من السن ديالو كاع. بالنسبة لي انا شخص عادي بحالنا بحالو، وهو راه بحال اكثر من خويا واكثر من صديق ديالي، حيت هو كيفوج عليا، تيعطيني طموحات، يعني كينصحني بزاف د الحوايج، وكنتمنى ليه مسيره موفقة والجميع. السلام عليكم خوت. المهم نهاية vlog كما شفتوا داز meet up زوين في مدينة اسفي. اول مرة غنهضر قدام كم هائل من الناس. واش خاص فيديو سعيد. abonner او في la chaîne و cliquer و like.